مثلا السعودية وتونس، واش كتشجعهم ولا ما؟ بالنسبة للسعودية ما كنشجعش، لان هي في اطار ترشيح المونديال 2026 للمنتخب ديالنا، فانت عارف القرار ديال السعودية مشى للغريم ديالنا، فانا صراحة ما كنشجعش المنتخب السعودي وكنتمنى المنتخب السعودية او تونس. لا، السعودية ما شجعت مرة. السعوديه هما رجعوا بحال ضد ديالنا دابا مع ديك الروبورتاج اللي كنعمل. ما نشجعش السعوديه، شجع ان السعودية ما تتستحقش. هذه صراحه، هذه من عندي انا كنقولها كمغربي. السعودية ان شاء الله تنتمنى من اول طيارة غادي ترجع غتجي فيها السعودية ان شاء الله. هذه تفرودي السعودية ماشي رجال، ناقصين ناقصين الرجوله، فهمتيني؟ وما كيبغيوش. السواعده ماشي رجال، فهمتيني؟ مشاو مع امريكا، هما اصلا هما ماشي مسلمين، هما ماشي ماريو، واصلا خاسرين خاسرين، هما ما يديروا والو، فهمتيني؟ حيت النهار الاول الافتتاح، النهار الاول غيموت الماتش كما كيقول.